راهو جالس المدير، هيا سكمل روحكم، هيا كل واحد في بلاصتو. اهلا. السلام عليكم. المدير. الله يبارك، هذيك الحطه، هذيك الوقفه، هذيك الابتسامه، هذيك ال costume، مدير بمعنى الكلمه، مدير. يحيى المدير تاعنا، مدير. قيوه قيوه، تزعلوا مني، on va voir. مدير، مدير. منين جيت انت ومنين دخلت؟ انا ما طبطبش الباب. يا ودي وقت التطيب والله، يوم على بالك راهي خدات في الشركة. ايه، واش صرا في الشركة؟ يوم الخدامه راهم قاعدين يتقهواو، خلاو خدمتهم، راهم يتقهواو ويشيخوا ويضحكوا. ايه، وقت استراحة، وقت استراحه، خليهم يريحوا، خليهم. يا المدير بالحق نتفاهمك، يوم على بالك والله يا ولد العمال لو كانوا يقعدوا وحدهم ويقعدوا يشيخوا ويتفاهموا ويوليو يديروا الاضرابات. على بالك شيخ عليك دير سياسة سد تفرق. قصدك سياسة فريق تسد. هذيك هي. روح حكم بلاصتك، روح حكم بلاصتك واخدم خدمتك. سي المدير، سي المدير. واش كاين ثاني؟ واش كاين؟ راهو كاين واحد الخدام راهو راه ساكت، راهو حيرني. مليحة، واحد ساكت وما يريكلاميش، هذا هو الخدام اللي نحتاجوه حنايا. يا سيد المدير، يا سيد المدير، انا اللي خايف كاش ما راهو يخطط لنا. سي المدير، عندي هذا معك يا سي المدير. واش ثاني؟ واش كاين؟ عندي ديال الخدامه. مازلت عقاب الخدامه، خليهم يخدموا. راهم يجيو retard ويربحوا الوقت اللي يحبوا، واحد يجي على 9، واحد يجي على 10، ويربحوا 3:30. وعلى بالك مش personnel، انا ما على باليش بهم خلاص. هذا جاتني فكرة، لازم البصمة على الباب، اللي يجي داخل يدير البصمة، اللي يجي خارج يدير البصمة، واللي يجي retard ولا يروح قبل الوقت يحيدو 3 ايام. 3 ايام؟ اي خلاص مشيت. فكرة مليحه. مليحه. ذاك تشوفوا، ذاك تشوفوا، نحيدو 3 ايام. جيت retard ب5 دقائق نحيدو 3 ايام. دوكا نشوف، دوكا نشوفوا انا ولا chef personnel. دوكا نروح للسي المدير ونتفاهموا، نتفاهموا. هادي رايح زي المدير، زي المدير. واش كاين ثاني؟ chef personnel. واش بيه؟ نحاني 3 ايام. علاه؟ جيت retard 5 دقائق نحاني 3 ايام. إيه، هذا هو القانون يا اخي، القانون فوق الجميع. يعني انا قانون؟ اخي الفكرة تاعك، انت اللي قلت لي خلاص القانون اتطبق على الناس كامل. عاش المدير. لا غالب، لا غالب، هدرناها وانت صاحب الفكره، خلاص نحرك 3 ايام ظلمك. بصح بغيت نجيبو، معليش درتها بيديا بحالها بسنية، معليش. وراه هذا مازال في عوايدو، خلي ال poste تاعو وين؟ معليش. سي المدير، سي المدير. وين كنت مخلي ال poste تاعك وقاعد تدور؟ يوم كنت نراقب، كنت نفيريفي نجيب المعلومات. وش هي خدمتك انت يرحم والديك؟ انا العين اللي تسمع بها والودنين اللي تشوف بهم، انا خدمتي نجيب لك المعلومات، جيت لك في ال grade. علاه زدت في المستوى؟ وش هو الدبلوم تاعك؟ ما عنديش. ها ولا نزيدك في ال grade. إيه، باش نخدم كلش اسم المدير، نخدم كلش دري، نخدم كلش. انا باش نخدم اللي نخدم بها انايا normalement حق ربع خدامه اللي نخدمها وحدي. وانا نعطيك نصيحة، إيه ما تخطيكش من الخدمة هذه وتحكم بلاصتك وتخدم خدمتك وتحكم فمك بك بلي الخدمة هذه راهي مش مليحة. يعني مليحة انك تتسبب في خبزه واحد، مليحة انه بسبتك انت واحد يبطل ولاده ما يلقاوش واش ياكلوا. على بالك باللي هذا اللي يخدم الخدمة هذه يتحب هو الاول ويتكره هو الاول، مفهوم؟ مفهوم. إيه، السلام عليكم.